الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنخرجك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ربنا يا فاطر السماوات والأرض لك الحمد أنت نور السماوات والأرض لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام أنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا
ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا إلا إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية اللهم وفقنا أن نعمل صالحا اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين رب غفور رب شكور يا ذا الجلال والإكرام ارحم على أقوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اعتق رقابنا ورقاب أمهاتنا ورقاب آبائنا ورقاب ذرياتنا من النار يا عزيز يا غفار يا رحيم يا حليم يا كريم يا حليم يا حي يا الله يا غفار يا الله يا غفار يا الله يا تواب يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعتق رقابنا من النار أنت حي القيوم اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين واغفر لنا وأنت خير الغافرين يا عزيز يا رحيم اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم أنت ربنا ونحن عبادك اللهم أنت ربنا ونحن عبادك اغفر لنا ذنوبنا
الرحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة، وتقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل سجودنا وتقبل ركوعنا وتقبل منا تلاوة القرآن في شهر رمضان يا عزيز يا رحمن. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا ويقينا صادقا وتوبة نصوحا وعملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المغمومين ونفس كرب المظلومين وقض الدين المدينين وارحمنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في بروما. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في العراق. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في الشام وفي كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وصلى الله على النبي الكريم. الله أكبر.